يمكن أصعب شعور يمر على الإنسان هو شعور الفقد، لأنه الفقدان والفراق كلش صعب، إذا كان أهل، زوج، ابن، أم، أب، أو حتى حبيب أو حتى صديقة. الله يبعد عنا وعنكم شعور الفراق. كنت أتمنى تكون حلقاتي بالرمضانية حلقات كلها ضحك، بس أني أمون عليكم، إحنا على مدار سنة كاملة نضحك ونتشاقى وترند على مستوى العراق والوطن العربي بابتسامتنا، لكن من حق برنامجي يعيش الوجع ويا كل مواطن ومواطنة أو ويا كل شخص عراقي، مثل ما إحنا نعيش الفرح الوجع موجود. وأنا دائما أقول أنه سهلة تكون تعيس، صعبة تكون سعيد، لأن صعب أنه هي ضحكت وتشاقت وما حسيت أنه هي فاقدة شخص، فصعب الإنسان يدوس على وجعه. بسؤال بسيط صارت تبكي وبكتنا، الله يصبر قلبها. أنا كلش كان ودي أكمل إنه الحلقة، لكن.